بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض الحكم الشرعي للتداول والربح من شركة أو منصة اكسبرت اوبشن. اعتدنا قبل أن نعرض الحكم الشرعي لشركة أو منصة أن نعرف بها وبطريقة عملها. اعتدنا قبل أن نعرض الحكم الشرعي لشركة أو منصة أن نعرف بها وبطريقة عملها، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القائلة إن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. لا شك أن منصات تداول الأوبشن أو الخيارات تلقى رواجا كبيرا بين أوساط المتداولين في كافة أنحاء العالم. يرجع ذلك بشكل رئيسي إلى أمرين: الأول في طريقة عملها، حيث إنها تصل إلى العميل وتسمح له بالاشتراك من خلالها بطرق سهلة وبسيطة، فضلا عن أنها في العادة تسمح له بالاشتراك بمبالغ مالية قليلة، وتفتح له حسابا تجريبيا غالبا ما يكون مجانيا حتى تجذب العميل الذي ينخدع بربحه الموهوم. الثاني حرص أو طمع المتداول على الخروج بأكبر قدر ممكن من الأرباح في أسرع وقت ممكن. هذا بشكل عام سبب رواج منصات الأوبشن. لذلك نجد أن منصة اكسبرت اوبشن تفتخر بأن لديها ما يزيد عن 70 مليون متداول نشط، وذلك من 48 دولة في كافة أنحاء العالم. تأسست شركة اكسبرت اوبشن في عام 2014 برؤية تتمثل في توفير تجربة تداول عبر الإنترنت تمتاز بالشفافية والتميز، ثم طورت رؤيتها المعلنة من خلال منصتها لتصبح نجعل التداول متاحا لكل الأشخاص. وفي سبيل تحقيق هذه الرؤية صممت الشركة منصات التداول الخاصة بها، والتي تمتاز بسرعتها واحترافيتها على كل الأجهزة الأندرويد والآي أو إس وويندوز وماك، وبذلك يكونون قد حققوا رؤيتهم في إتاحة التداول لكل الأشخاص. بناء عليه يقولون إنه يتم تنفيذ أكثر من 30 مليون صفقة شهريا من خلال منصات التداول الخاصة بإكسبرت اوبشن. أما الأصول التي يتداول عليها اكسبرت اوبشن، فالشركة توفر إمكانية التداول في أكثر من 100 أصل من مختلف أنواع الأصول المالية، وكلها يتم من خلال عقود الأوبشن أو الاختيار، والتي تشمل التداول على الفوركس أي أزواج العملات الأجنبية، حيث وفرت المنصة التداول في أكثر من 30 زوج من أزواج العملات الرئيسية والثانوية، مثل اليورو مقابل الدولار، والاسترليني مقابل الدولار، والاسترليني مقابل الين الياباني. كذلك تتيح اكسبرت اوبشن التداول على العملات الرقمية أو المشفرة، حيث تسمح بتداول عدد من أشهر العملات الرقمية مثل البيتكوين والإيثيريوم. كذلك التداول في الأسهم، حيث تمكن اكسبرت اوبشن المتداولين من خلالها أن ينفذوا صفقات على عدد من أشهر الأسهم الأمريكية مثل سهم جوجل وسهم أبل وسهم فيسبوك. كذلك التداول في المعادن الثمينة ومصادر الطاقة، حيث سمحت منصة اكسبرت اوبشن بتداول أشهر المعادن الثمينة مثل الذهب والفضة ومصادر الطاقة. ولا يفوتنا هنا أن ننبه على أمر مهم للمرة الثانية، وهو أن التداول في هذه الأصول من خلال منصة اكسبرت اوبشن يتم من خلال الأوبشن أو الخيارات. أما عن اللغات التي تدعمها منصة اكسبرت اوبشن، فهي تدعم العديد من اللغات على مستوى العالم، كاللغة العربية والإنجليزية والصينية والهندية والتركية والماليزية وغيرها من اللغات. أما عن طرق السحب والإيداع في المنصة، فقد وفرت المنصة أكثر من 20 طريقة للإيداع والسحب، منها الإيداع عن طريق بطاقات الائتمان بكافة أنواعها، والحوالات البنكية، وبطاقات الخصم، وبطاقات الماستر كارد، والعملات الرقمية، والمحافظ الإلكترونية مثل سكريل ونيتلر، أيضا بيرفكت ماني. أما عن حدود السحب والإيداع، فإن الحد الأدنى للسحب والإيداع هو 10 دولار أمريكي، كما أن أقل مبلغ يمكن دخول صفقة به هو 1 دولار أمريكي. أما أنواع حسابات التداول في منصة اكسبرت اوبشن، فهي توفر للمتداولين من خلالها الحساب التجريبي أو التدريبي، والذي يمكنك من التداول دون دفع أموال أو اكتسابها، فهي تداول غير حقيقي، بالإضافة إلى 4 أنواع من الحسابات ذات التداول الحقيقي، وهي الأول ما يعرف بالحساب الأساسي أو الحساب المصغر. هذا النوع من الحساب يحتاج إلى إيداع بقيمة 50 دولار
عند إيداع المبلغ تقوم المنصة بتوفير مواد تعليم التداول، بالإضافة إلى وجود مكافأة إيداع تصل نسبتها إلى 50% من قيمة المبلغ المودع، وهو يسمح بفتح 10 مراكز متزامنة بحد أقصى $50 للصفقة. الحساب الثاني وهو ما يعرف بالحساب الفضي، وهذا الحساب يتطلب من المتداول إيداع مبلغ مالي تصل قيمته إلى $250. عند عملية الإيداع توفر أيضا المنصة مواد لتعلم التداول، بالإضافة إلى مكافأة إيداع تصل إلى 80%، كما أنه يسمح بفتح 500 مركز متزامن بحد أقصى للصفقة $100. النوع الثالث من الحسابات وهو ما يعرف بالحساب الذهبي، وهذا الحساب يتطلب إيداع مبلغ بقيمة $1000. يصل المتداول أو يحصل المتداول على مكافأة إيداع بنسبة 100%، بالإضافة إلى توفير مواد تعليمية مجانية. المنصة أيضا توفر للمتداول بالحساب الذهبي مدفوعات متزايدة ومدير حساب شخصي وأولوية في الحساب واستشارة الخبراء، ولا يوجد حد أقصى للمراكز المتزامنة، والحد الأقصى لحجم الصفقة $300. النوع الرابع والأخير من الحسابات الحقيقية التي توفرها منصة اكسبرت اوبشن هو حساب كبار الشخصيات أو الVIP. هذا الحساب يتطلب إيداع مبلغ تصل قيمته $2500. بعد الإيداع توفر المنصة مواد خاصة بتعليم التداول، بالإضافة إلى مكافأة إيداع تصل قيمتها إلى 125%. بالإضافة إلى ذلك فهو يوفر مدفوعات متزايدة وأولوية في السحب واستشارة الخبراء، ولا يوجد حد أقصى للمراكز المتزامنة، وأقصى حجم للصفقة هو $1000. الآن بعد أن عرضنا للتعريف بشركة اكسبرت اوبشن وطريقة التداول من خلالها والتي تتم من خلال عقود الخيارات أو الأوبشن، يأتي السؤال الأهم، وهو ما حكم الاستثمار والتداول والربح من اكسبرت اوبشن؟ وهل يتوافق هذه الطريقة مع الشريعة الإسلامية أم لا؟ للإجابة على ذلك لابد من تعريف المقصود بعقود الأوبشن أو الخيارات، والتي هي عبارة عن نوع من التعاقدات يتم تداولها على منصات التداول العالمية التي تعطي للفرد الحق وليس الالتزام، مرة ثانية الحق وليس الالتزام أو الإجبار، في شراء أو بيع أصل مالي ما بسعر محدد في أي وقت قبل التاريخ الذي تم تحديده بشكل مسبق. أما عن حكم عقود الخيارات وهل هي جائزة وتتماشى مع الشريعة الإسلامية، فالحقيقة التي لا شك فيها مهما حاول البعض الترويج لغير ذلك أو ادعاء أنها تتوافق مع الشريعة الإسلامية، هي أن عقود الخيارات أو الأوبشن من العقود التي تخالف الشريعة الإسلامية، وذلك بسبب أن المعقود عليه ليس مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا يجوز الاعتياض عنه، حيث إنه في حقيقته رهان بين كل من البائع والمشتري على ارتفاع الأسعار أو انخفاضها، فمن صحت توقعاته ربح ومن خابت توقعاته خسر، وكل عقد معاوضة يتراهن فيه كل من الطرفين على خسارة الآخر يعتبر قمارا وأكلا لأموال الناس بالباطل. كما أن المعقود عليه في عقود الخيارات حق مجرد لإمضاء العقد أو فسخه، فهو لا يمثل مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا، فلا يجوز التعاقد عليه شرعا. كما أن وظيفة الأوبشن أو عقود الخيارات مرهونة بتغير السعر، بحيث لا تسمح بربح كلا الطرفي البائع والمشتري، ففي خيار الشراء يدفع المشتري مبلغا معينا بحيث يكون له الحق في شراء السهم أو الأسهم بسعر ثابت طوال مدة الخيار، فإذا ارتفع سعر السوق لهذه الأسهم عند الأجل نفذ المشتري البيع، فيربح الفرق بين سعر السوق وسعر التنفيذ. وكذلك الحال بالنسبة لخيار البيع، حيث يدفع مالك الأسهم مبلغا محددا مقابل أن يكون له الحق في بيع الأسهم بسعر ثابت طوال مدة العقد، فإذا هبط سعر السوق عند الأجل نفذ المالك البيع، فيربح الفرق بين سعر السوق وسعر التنفيذ. بطبيعة الحال فإن هذا الربح بعينه يمثل خسارة للطرف الآخر، إذ لو كان
اتجاه تغير السعر معلوما مسبقا لما تم هذا العقد، لأنه سيمثل خسارة محققة لأحدهما. فعقود الاختيارات من أدوات المجازفة على الأسعار، وهي من ضمن العقود التي جعلت الاقتصادي الفرنسي موريس أليه يصف البورصات العالمية بأنها كازينوهات قمار ضخمة، وذلك أن حقيقة القمار هي أن يربح أحد الطرفين على حساب الآخر، وهذا بالضبط يحصل في عقود الاختيارات في الأسواق الدولية. وهذا ما نص عليه قرار مجمع الفقه الإسلامي الدولي في دورته السابعة، حيث جاء نص القرار إن عقود الاختيارات كما تجري اليوم في الأسواق المالية العالمية هي عقود مستحدثة لا تنضوي تحت أي عقد من العقود الشرعية المسماة. وبما أن المعقود عليه ليس مالا ولا منفعة ولا حقا ماليا يجوز الاعتياض عنه، فإنه عقد غير جائز شرعا. وبما أن هذه العقود لا تجوز ابتداء فلا يجوز تداولها. وهذا أيضا ما أيده قرار ندوة البركة 17 للاقتصاد الإسلامي. بناء على ما سبق فإنه لا يجوز التداول من خلال منصة اكسبرت اوبشن. هذا بالإضافة إلى أن المنصة تتعامل في تجارة الفوركس أو أزواج العملات الأجنبية، وقد أفتت بتحريم التداول والمضاربة في الفوركس غالب إن لم يكن كل المجامع والمؤسسات الفقهية المعاصرة كدار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية. كما أن اكسبرت اوبشن تعمل في تجارة العملات المشفرة أو الرقمية أو ما يعرف بالكريبتو، وقد ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الافتراضية دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف في دولة الإمارات ودار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي. وأفتى بذلك عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية الدكتور أحمد الحج الكردي، وعضو هيئة كبار العلماء الدكتور عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. وعلى ذلك فلا يجوز الاشتراك ولا الربح ولا التداول من خلال منصة اكسبرت اوبشن ولا الدلالة عليه، وذلك لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. وبهذا نكون قد وصلنا لختام حلقة اليوم، على وعد بلقاء متجدد نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.